عايز تعرف هتتمرن العضلة كم مرة في الأسبوع علشان تكبر أسرع؟ بص يا وحش، الإجابة مش رقم واحد ثابت لكل الناس. يعني ما ينفعش أروح أقول لكل الناس أنت الأفضل تتمرن العضلة مرتين في الأسبوع أو 3 مرات في الأسبوع أو مرة في الأسبوع. لكن العلم بيقول إن أفضل حاجة إنك تتمرن العضلة من مرتين ل3 مرات في الأسبوع. طيب ليه؟ علشان العضلة بعد التمرين بتحتاج وقت تتعافى. بس برضه انت لو سبتها اسبوع كامل من غير ما تمرنها انت كده بتفقد فرصه للنمو. انا عارف دلوقتي انت مش فاهم اي حاجه، تعال اما اقول لك يعني ايه الكلام ده كله. يعني اديك مثال، مثلا انت بتمرن عضله الشيست، بدل ما تمرنها مره وتدمرها، يعني بدل ما تمرنها مره وتمرن مثلا 12 مجموعه في يوم، لا انت تقسم ال 12 مجموعه دي على يومين وهتاخد نتيجه احسن بكتير بدل ما تروح تتمرن 12 مجموعه وفي يوم واحد. اكيد انت مش هيبقى عندك طاقه اصلا انك تقدر تتمرن 12 مجموعه في يوم. مثلا ممكن في اول 6 مجاميع هيكون عندك طاقة، مع كل مرة الطاقة بتقل عندك وانت بتتمرن. كده هترفع من أدائك وهتزود الضخامة. بس انت لو ما تقدرش انك تتمرن العضلة مرتين في الأسبوع عادي، ممكن تتمرنها مرة وهتتطور برضه. بس كده، متنساش تدعيلي بقى، متنساش تعمل فولو عشان تستفيد أكتر.